إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده مع شرح جديد على قناتكم قناة سيف للشروحات والتكنولوجيا. النهارده الشرح بتاعنا خاص بالويندوز وخاص ببرنامج فوتوشوب 2022. طبعا برنامج فوتوشوب 2022 يعتبر من احدث البرامج وفيه مميزات كتيرة، بس في ناس كتيرة قابلتهم مشاكل بالذات في النسخة ديت علشان الامكانيات بتاعتها والمميزات اللي فيها، ومن ضمنهم الفلتر جديد. كنا احنا نزلنا طريقة قبل كده لحل المشكلة اللي الفلتر ذات نفسه مش متفعل، اللي الايقونة بتاعته ما هيش متفعلة. فطبعا ده الموضوع هوت بالخطوات برضك. ففي ناس كلموني كتير اللي في حاجة كمان، في مشكلة كمان بتقابلهم، اللي هي المشكلة ديت اللي هي ما علامة التحميل ما بتظهرش زي ما انتم شايفين. بيحصل خطأ كده زي ما انتم شايفين هنا، علامة التحميل ما بتحملش. فانا حبيت اعمل شرح على حل المشكلة ديت. ده الموضوعات يا جماعة، دي الطريقة التانية، ده الموضوع بالكامل اهوت بكل الخطوات. برضك هنعمل نفس الخطوات اللي فاتت بالظبط بدون اي تغيير لحد ما نيجي عند الخطوة السادسة. الخطوة السادسة ديت اللي عنده ايقونة التحميل ما بتظهرش يعملها، هي ديت. كل اللي عليك اللي انت بتروح لو انت فاتح البرنامج نستعرض مع بعض. دي الشكل اهوت يا جماعة، ده شكل المشكلة اهوت. نروح نستعرض، طبعا هي بالخطوات اهيت. نروح نستعرض الخطوات مع بعض، نروح نفتح البرنامج كده مع بعض. ده في برنامج فوتوشوب اهوت. البرنامج فتح اهوت. نفتح اي حاجة كده، دي الصورة اهيت. نروح نشوف الفلتر كده، الفلتر طبعا متفعل اهوت. نروح نفتحه كده. طبعا انا عملت الخطوات قبل كده وانا بعمل الشرح زي ما انتم شايفين. دي المشكلة اهيت. نروح نعمل اي فلتر كده تاني زي ما انتم شايفين، المشكلة موجودة اهيت وايقونة التحميل ما بتشتغلش. كل اللي عليك اللي انت بتقفل البرنامج، نقفل البرنامج خالص ونروح على، طبعا لو انت ويندوز 7 او ويندوز 8 او ويندوز 10 بتضغط بزر الفأرة الايمن كده هيظهر لك قايمة هتختار منها مدير المهام. انما لو انت على ويندوز 11 بتضغط على ايقونة ستارت كده، كليك يمين وبتختار مدير المهام. لو انت اول مرة بتفتحه بيظهر لك بالشكل ده. بتضغط تفاصيل، مزيد من التفاصيل، وبتروح على العمليات. كل اللي عليك اللي انت بتختار اي حاجة متعلقة ببرنامج ادوبي. هنا زي ما انت شايف كده بتقفلها، يعني حاجة زي ديت كده، دي برضك بتقفلها تبع ادوبي. دي بتقفلها ودي بتقفلها. وبتتأكد برضك من اي ايقونة او اي مهمة من المهام لويندوز لشركة ادوبي زي ما انتم شايفين. نقفل دي كمان اهيت كده. احنا قفلنا كل حاجة اهو. نتأكد برضك، لان انت لو ما تأكدتش اللي انت قفلت كل المهام اللي الطريقة مش هتنفع. نقفل هنا، نروح نفتح البرنامج تاني كده. احنا اتأكدنا اللي احنا قفلنا جميع المهام. لازم تتأكد اللي انت قفلت جميع المهام. نفتح البرنامج تاني كده ونفتح اي صورة زي ما انتم شايفين. نروح للفلتر،
بعد ما قفلنا جميع المهام الخاصة بالبرنامج وقفلنا البرنامج، لازم نعمل خطوة تانية كمان، اللي احنا نقفل النت، نفصل النت ونشغله تاني. يعني نفصل النت، نعمل وضع الطيران مثلا لو احنا على الواي فاي، او نشيل السلك بتاع النت ونشغله تاني. نروح نجرب مع بعض كده. زي ما انتم شايفين تم التحميل اهوت، الفلتر بيتحمل اهوت. فلازم احنا ناخد بالنا نعمل الخطوه بتاعت بعد ما نقفل جميع المهام، لازم نقفل النت تاني ونفتحه. لازم نقفل النت تاني ونفتحه، لانك لو ما قفلتش النت وفتحته تاني برضك هيبقى نفس المشكله. بحيث ان احنا يعني نوصل للبرنامج اللي احنا بنقوم بالمهمه من الاول وجديد، بمهام جديده وبانترنت جديد. زي ما انتم شايفين تم عمليه التحميل اهوت. نروح نحمل فلتر تاني مثلا، نجرب فلتر تاني كده زي ما انتم شايفين. كل الفلاتر بتتحمل اهي. ننتظر بس لحد ما فلتر واحد كده يحمل للاخر، علشان نثبت الطريقه بتاعتنا نجحت وشغاله والفلتر بيتحمل للاخر. طبعا في فلاتر هنا بيبقى حجمها كبير، يعني زي الفلترين دولت كل واحد حجمه تقريبا نص جيجا زي ما انتم شايفين، انما الفلتر ده خفيف. ننتظر بس لحد ما يتم عمليه التحميل. زي ما انتم شايفين الفلتر اتحمل اهوت. هنا طبعا بيقول لي الفلتر ده ما يمشيش مع الصورة، لازم اغير الصورة. زي ما انتم شايفين طبعا الصورة ديت مفيش فيها واجهة ولا اي نمش ولا اي حبوب عشان الفلتر ده يشتغل معاها. بس زي ما انتم شايفين الفلتر شغال، الفلتر اتحمل اهوت بدون اي مشاكل زي ما انتم شايفين. وبكده نكون احنا حلينا المشكلة التانية اللي قابلتكم في الفلتر الجديد. وكده انت تتمتع بكل المزايا الخاصة بالفلتر الجديد ده. هتلاقوا ان شاء الله باذن الله جميع الروابط في الوصف اسفل الفيديو. لو حد قابلته مشكلة في برنامج فوتوشوب 2022 بالذات، ممكن يكتب لي مشكلته في الوصف اسفل الفيديو او يراسلني على صفحتي على الفيسبوك، وان شاء الله باذن الله انا هحل له المشكلة. وان شاء الله باذن الله الشرح الجاي هنشرح فلتر جميل جدا جدا يا جماعة، وهو فلتر كاميرا رو. زي ما انتم شايفين اخر اصدار. طبعا الفلتر كاميرا رو ده احنا ممكن نحمله من الخارج، يعني مش لازم نحمله او مش لازم نشتغل على الاصدار الموجود على برنامج فوتوشوب. بنقدر نحمله من الخارج ونضيف له فلاتر. ان شاء الله باذن الله الشرح القادم هنحمل مع بعض اخر اصدار من فلتر كاميرا رو، بالاضافه اللي احنا هنحمل فلاتر كتيره جدا جدا وهنضيفها على فلتر كاميرا رو، هنستعملها على الصور بكل سهوله. فاتمنى منكم تفعيل زر الجرس واشتراك في القناه علشان يوصلكم الشرح ده. ان شاء الله باذن الله يبقى شرح مميز. وفي اخر فيديو اتمنى منكم اشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.